سمعوا، جاي امشي بالكراده، okay، تكرمون، انا مو ادخن سجاير، فيصير عندي بلغم، سويت تفلت، فات بصفي رجال عنده مطي وعربانه، هاي مال العتيق، حج يطيح لك التفله بالمطي، ما يقبلون ذول. قال لي: شلون تتفل على المطي مالتي؟ قلت له: ثق، يكرم اسم الله ما ادري، يكرم اسم بارق وياي. قلت له: يكرم اسم الله ما ادري. قال: تعتذر من المطي عمي. قلت له: يفتهم، هو مطي، يكرم اسم الله جاي يحكي. انا جايب بطاله مال مي بيدي هيك، شايل بطاله مال مي بعلاقة، وهاي طلع لك بطل مال مي ورش على راسه، مو براسه، هنا جاب رقبته، رشيت عليه. قلت له: عم، هاي غسلته بيدي. قال: لا، تعتذر من المطي الا تبوس راس المطي، شلون تتفل على راسه عمي؟ قلت له: هذا راس المطي وبس.